تكونوا بيتين. انا قلت لك، ما قلت لك ما كانش. هنا ما كانش. ما عندناش لا لا هنا لا لهنا. انا قلت لك خلاص. هذيك تاعك. تاع صح صاحبي. هي ساعة طبلوا الجديد. إيه. قام قال له السنة هذا. هذا عمي 50. قلب قلب شو معي مثل ما عمي قلب. قلب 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 قلب. لا ما تخممش، تاجر في تاجر. الله يبارك. الله يحفظك بابا عزيز عايش. بصح جا فيه الابيض خضر ديال فتح. ابيض مدور كيما هذا مش زي. جا مش جا مدور وطايف فريدة، هذا جا standard. هذا جا standard. لا هذا فيه les tailles. اي عندك هذا باش معلقه. يا بسم الله يا ربي العزيز، بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ابراهيم. خاوتنا تريكو اليوم خاوتي الله يبارك، بسم الله ما شاء الله راهو بقوة خاوتي، وال quantité راهي كاينه. زيد طرطقنا تشوف البلاطي فاتح منا تشوف قبني تشوفني انا تجيب قبني. هذا تريكو مليح، هذا affaire، هذا تريكو زينب تاع من ثم تعرف السلعة، مادام تاجر تعرف السلعة، مادام تاجر تعرف السلعة، ياه مادامك تاجر راك تعرف السلعة. ال domaine تاعي كان موسو شواقر. هيا هز الروبات يا ما تزيدش تحطهم، وين ما تزيدش تحطهم والله ما نسعى اختي غير خلاص، والله يا اختي غير خلاص. قعدوا زوج بالات في stock ولا غاتي على الناس مبيوعين، ولا غنبيوعين ثلاثة، استغفر الله، ثلاث بالات ولا غنبيوعين تاع مواليهم. هاي خاوتنا هاي l'affaire الله يبارك. هاو ال tricot polo خاوتنا اللي جاو حوسوا عليه ما لقاوش، اللي جاو حوسوا على التريكو ما لقاوش خاوتنا، بسم الله ما شاء الله راهو متوفر وال quantité راهي كاينه. تويتيه المفتاح عندك فتحه تاع stock عندي، ما عندي حطيت لي مرة. خاوتي تريكو تاع بولو راهو فيه. خاوتي الله يبارك 3 XL خاوتي، شوفوا الله يبارك الخدمة، بسم الله ما شاء الله. شوفوا les tissus تاعو خاوتي، شوفوا لي الخدمة تاع رجال خاوتي. السعر تاعو خاوتي 50 فقط، 50. هذا couleur، هذا ال deuxième couleur تاعو. ها والله يبارك بسم الله ما شاء الله. bonnet الربع خلاص تا bonnet خلاص، يقلب لك صوارد يقلب لك 50 برك اما 50. شوفي الله يبارك فهم مقطر لما ما عندناش ما نبدلها لك وليدي خلاص. بدل بالكيسان مش مشكل. هي هاي روبا، شكون اللي تحوس على روبا؟ هاك هاي مصباح تسنى مسكينه. ها خاوتي شوفوا لي تيكو كيف مقطر الله يبارك بزاف، انا تجي بزاف بزاف. انا دوك نحيو السيريات نديروهم من هنا. خوتنا مقطر الله يبارك. شنو تشيني؟ شنو تشيني؟ يا خلاص وليدي كل هي كل خلاص. خوتنا هذا ال deuxième modèle، السعر 50 خوتنا، يلبس من L حتى 3 XL خوتي. بنيتي سامحيني شوفي هكذا بنتي، عندك راسك بنتي بنتي. خلاص مدام صبر وافتح معايا من ثم شوف. صبر افتح معايا ثم شوف. voilà خاوتي هذا موديل جديد، هذا موديل جديد tissu تاعو الله يبارك فيه رقيق شوية، رقيق شوية شني الله يبارك بسم الله ما شاء الله. خاوتي tissu تاعو روعه، هو رقيق شوية بصح tissu تاعو بسم الله ما شاء الله روعه. ال quantité خاوتنا راهي كاينه la quantité. سويتي روح افتح معنا هذا من الله يحفظك، فتحها اروح افتح لنا معنا هذا. شوف افتح لي taille تاعو صابر. هذا فيه خاوتي فيه 3 XL 2 XL XL وال L. شوفوا الله يبارك خاوتنا تريكو كي داير خاوتي بسم الله ما شاء الله. خاوتنا تريكو الله يبارك روعه، tissu تاعو فك التان، هذا جاي ماشي مقطر خاوتي، هذا جاي tissu خاوتي روعه، tissu تاعو كتان خاوتي، الالوان تاعو كامل شابين خاوتنا. السعر تاعو 50,000، السعر تاعو خاوتي 50 فقط، 50,000. ها والله يبارك. 50,000 خاوتي. عندنا موديل زوج ثلاثة، ثلاث موديلات خاوتنا هكذا. ال quantité خاوتي راهي كاينه، راه quantité. مرحبا بكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. 50 50 ما وخير داروك قلشوا رجالتكم 50,000.